مزيان. اذا غادي نعطيو امثله الاشتقاق ديال بعض الدول. مزيان. اول حاجه نعطيو مثال ديال داله زائد داله. كانت عندنا واحد لا فونكسيون يو، يعني راه حنا درسنا الاشتقاق ديالهم وعرفناهم بلي قابلين الاشتقاق. يعني الاشتقاق ديال يو الاكس الاكس بلس في الاكس بريم، الاشتقاق ديالهم شنو كيساوي؟ الاشتقاق ديالهم كيساوي لنا يو الاكس بريم بلس في الاكس بريم. يعني طريقه بسيطه، يعني كتلقى داله مركبه، يعني من مجموع دالتين، كدير الاشتقاق الداله الاولى ودير الاشتقاق الثانيه الداله الثانيه وكتجمع داك الاشتقاقات اللي عندك. مزيان. يو الاكس عاوتاني نفس الشيء، يو الاكس ناقص في الاكس بحال الجمع بحال الطرح، تعطيك يو بريم الاكس ناقص في بريم الاكس. يعني ما كاينش اشكال. دابا غادي نشوفوا كو كانت عندنا داله مضروبه في واحد العدد حقيقي، يعني كيلكو سوا، نعتبروا كيلكو سوا واحد العدد سي ابارتيان ار، العدد هذا يعني حقيقي. مزيان. فان الاشتقاق ديال سي اف الاكس او لا يو الاكس او اللي بغات تكون الداله هذه شنو كتساوي لنا؟ هي سي مضروبه في الاشتقاق ديال اف الاكس. مزيان. يعني كنخرجوا داك الثابت في الضرب، هادشي في الضرب اولا في القسمه. مثلا كانت عندنا واحد على سي، هاد الداله هذه مقسومه على سي، كنخرجوا واحد على سي كنضربوها في الاشتقاق ديال الداله، يعني ما كاينش بريم. مزيان. يعني اف بريم الاكس. الو يعني هذا ما كيأثرش على الاشتقاق، كنخرجوه. على عكس كون كان في الجمع، كون كان سي زائد يو الاكس هو الاشتقاق ديالو كيساوي زيرو، يعني كل عدد حقيقي اشتقاقه يساوي زيرو، كل عدد ثابت. مزيان. نحاولوا ندوزو دابا لداله يعني على بويسونس واحد العدد يو الاكس، يو الاكس مثلا على بويسونس واحد الان، نسميوه حنا ان، تلك ان ابارتيان ان بريم. شنو كتساوي لنا الاشتقاق ديالها؟ هاد ان هذا ما كيلكو سوا ان بارتيان ان ان. مزيان. ايطوال ايكالا ان فوا يو الاكس بريم فوا يو الاكس على بويسونس ان موان ان. مزيان. بمعنى كنهبطوا هاد الان هذا، هاد العدد اللي عندنا كنهبطوه لهنايا قدام الداله، كنضربوه في الاشتقاق ديال هاد الداله، من ثم كنضربوه في الداله اس ان ناقص واحد. مزيان. يعني الاشتقاق واحد اللي عندنا هو هذا، ولكن خصنا ضروري نديرو هادشي فاش كتكون داله يعني اس مرفوعه بواحد الاس. دابا نشوفوا داله في داله، جداء دالتين، اشتقاق جداء دالتين. مزيان. الاكس فوا في الاكس تصا بريم ايكال شنو؟ كنديروا الاشتقاق الداله اللي عندنا الاولى كنديروا الاشتقاق وكنضربوها في الداله الثانيه، سواء سبقتي الاولى ولا الثانيه في الضرب ما كاينش اشكال. القسمه فاش يكون مشكل. مزيان. هاد الاولى كنديروا الاشتقاق كنضربوها في الثانيه زائد هاد الاولى عاوتاني ما كنديروا لا اشتقاق لا والو، كنحطوها كما هي وكنضربوها في الاشتقاق ديال الداله الثانيه. مزيان. اشتقاق الاولى في الثانيه زائد الاولى في الاشتقاق الثانيه، هذا هو اشتقاق دالتين. واخا نعطي واحد المثال لهذا الاشتقاق هذا باش يعني ما يكونش شي اشكال. نعطيو مثلا مثال ك اكس او كاري مضروب فاش نقولوا في اكس اس، في اكس اس 3 مثلا. دابا ندير لهم الاشتقاق لهاد الدالتين، لهاد الداله هادي عفوا. يعني هنا كان عندنا الضرب، راه غادي نديرو اكس او كاري بريم فوا اكس على بويسونس 3. مزيان. بلس اكس او كاري فوا اكس على بويسونس 3 بريم. بمعنى تولي لنا هي الاشتقاق ديال اكس او كاري هي جوج اكس في اكس اس 3 زائد اكس اس جوج في 3 اكس او كاري، الاشتقاق يعني ديال اكس اس 3 اللي غتعطينا جوج اكس اس 4 زائد 3 اكس اس 4. الا جمعناهم شنو غيعطيو لينا؟ 5 اكس اس 4. مزيان. هذا هو الاشتقاق يعني الضرب فاش كيكون عندنا جداء دالتين. حاولوا نشوفوا دابا قسمة دالتين. عندنا دالة على دالة،
من بعد ان شاء الله غادي نخلي لكم يعني هاد الحالات هادو في الدوال والحالات يعني في الاخر في اعداد يعني بحال اكس في متغيرات اكس اولا واحد على اكس اولا غاسين اكس الى اخره. غنخلي لكم هادشي ان شاء الله في الباج على شكل صور يعني باش انكم تحفظوهم ولا تعقلوا عليهم مزيان. دابا الاشتقاق ديال داله مقسوم على داله هي او بريم الاكس فوا في الاكس. كنديروش الجمع كنديرو الطرح يعني او الاكس عاوتاني فوا في بريم الاكس. نفس الشيء بالنسبه للضرب غير هنا كيكون الطرح هنا الجمع. ولكن ما تنساوش واحد الخطوه اخرى كنقسموا هادشي كامل كنقسموه على في الاكس او كاري. مزيان يعني او الاكس كنديرو البريم ديال هادي كنضربو في هادي ناقص هادي في البريم د هادي كلشي مقسوم على هادي او كاري. مزيان نعطيو واحد المثال بسيط باش انكم تحاولوا تفهموا. نعطيو نفس المثال يعني بالعدد ديالنا يعني واحد مازال ما دخلناش في الدوال الاسيه واللوغاريتميه نحاولوا نعطيو غير بالحدوديات. اذا الاكس او كاري مقسوم على اكس اس 3 بغيتي دير لها البريم اسيدي هي اكس او كاري بريم فوا اكس على بويسونس 3 موان اكس au carré fois x à la puissance 3 prime. مزيان sur x à la puissance 3 tout ça au carré. مزيان دابا غادي نحسبوا هاد الاشتقاق هذا ديالنا. هادي غادي تساوي لنا جوج اكس في اكس اس 3 ناقص اكس او كاري في 3 اكس او كاري مقسوم على ياش على اكس اس 3 او كاري اللي غتساوي لنا جوج اكس اس 4 ناقص 3 اكس اس 4 تعطينا ناقص اكس اس 4 مقسوم على اكس اس 6. غنختازلو اكس اس 4 مع اكس اس 4 تبقى لنا ناقص واحد على اكس او كاري. مزيان حنا درنا الاشتقاق ديال داله على داله. مزيان حالة اخرى هي واحد مقلوب داله هنايا الشروط اللي عندنا هاد الفي الاكس هادي في الاكس تخالف صفر ستكون كتخالف زيرو. مزيان واخا دابا ندير واحد على في الاكس بريم حتى هنايا في الاكس تخالف صفر. الاشتقاق ديالهم شنو كيساوي لنا؟ كيساوي لنا ناقص في الاكس بريم مقسوم على في الاكس او كاري. يعني دي بسيطه نعطيو البرهان ديالها انطلاقا من داكشي اللي شفناه. البرهان ديالها انطلاقا من داكشي اللي شفناه يعني من هاد الداله هادي شنو قلنا حنايا اش كيكون عندنا داله اللي هي واحد على في الاكس بريم هنا تكون واحد اولا جوج اولا ثلاثه اللي بغاو يكون غير هو كدير ناقص هادي مضروب في هاد واحد هذا ولا في جوج اولا في ثلاثه. مزيان دابا نعطيو يعني القاعده اللي خدمنا بها هنا هي واحد بريم في الاكس ناقص واحد في الاكس بريم على في الاكس او كاري اللي كتساوي شقاق واحد هو صفر. صفر في شي داله هو صفر. صفر ناقص واحد في الاشتقاق ديال الداله هي ديك الاشتقاق ديال ديك الداله. شي باش قلت لكم يعني العدد اللي كان هنا كنديرو هنايا قدام الفي بريم. مزيان على في الاكس كاري اللي كتساوي ناقص في بريم الاكس سور في الاكس او كاري او كاري. مزيان هنا درنا مقلوب داله. نديرو دابا الغاسين ديال واحد الداله. كاين عندنا جذر واحد الداله نعرفوا الاشتقاق ديال الجذر ديال واحد الداله او الاكس ديك هاد الاكس هادي غادي تكون موجبه لانها كاينه في وسط الغاسين. مزيان شنو كيساوي لنا الاشتقاق ديالها؟ كيتساوي لنا الاشتقاق ديال ديك الداله بريم على جوج في الغاسين ديال ديك الداله. مزيان الاشتقاق ديال ديك الداله في الغاسين ديال ديك الداله. مزيان نعطيو يعني نحاولوا نعطيو يعني علاش قلنا هادشي. مزيان نحاولوا نعطيو نفسروا علاش قلنا بهاد الطريقه هادي. مزيان نديرو هاد الغاسين هذا شنو هو؟ الغاسين هو واحد على جوج هو اس واحد على جوج يعني الغاسين ديال واحد الداله هو ديك الداله اس واحد على جوج. مزيان نحاولوا نعطيوها يعني شنو كتساوي هاد الداله هادي شنو كتساوي لنا؟ كتساوي لنا هي الاكس لا بويسونس 1 sur 2 بريم
إيكال، قلنا هاد الواحد على جوج كتهبط، كنضربوه في الاشتقاق ديال الدالة بريم، كنضربوه في الدالة أول إكس على بويسونس 1 سور 2 موان 1. 1 سور 2 موان 1 هي موان 1 سور 2، يعني موان 1 دومي. مزيان، يعني ناقص واحد على جوج، هنايا في الأس غيولي ناقص واحد على جوج، بمعنى هنايا غادي تولي أو بريم إكس مقسوم على جوج في أول إكس على بويسونس 1 سور 2. دابا هادو ناقص واحد على جوج لا رديتيه للمقام تولي واحد على جوج. شنو هو؟ قلنا واحد على أس واحد على جوج هي بريم ديال ديك الدالة على جوج في الغاسين ديال الدالة الإكس، لأنه واحد على جوج هو الغاسين ديالها. مزيان، يعني هاد الجوج هادي كتحدد باش حددنا هاد الجوج هادي بهاد الآخر بالرتبة ديال الجذر، يعني الرتبة ديال الجذر هي جوج. كاين عندنا تلاتة نديرو هنا تلاتة، هنا ربعة نديرو هنا ربعة، ونفس الشيء. مزيان، ندوزو دابا لاش ندوزو للمركب دالتين. واخا يعني كيكون ما كيكونش في وطني كاع، ولكن نحاولوا نعطيو يعني عليه فكره. اشتقاق ديال مركب دالتين بمعنى جي رو اف او اف راس جي او يو رو اف في الى اخره. مزيان، كما